انا طويت درت هاد العدد، كنفرش ما بين فرشه وفرشه، كندير الميكا وكندير حتى فانديش بحال هكا، نديرو خلاص في stock بالنسبة للخدمه، حيت غادي نتعلموا لهم كيجيو زوينين. غادي نتبع معكم مرحلة مرحله، خطوة بخطوه، حتى غادي نمشيو للعسل ان شاء الله، كيفاش نقليهم ونعسلوهم باذن الله. دابا نتوما شوفوا معايا الورقة اللي قطعت مثلثه، كندهنو البليصه ديالنا بالزبده بحال هكا، وكنديرو الزبدة في الورقه، نديرو الزبدة يدينا الزبده، وكنديرو فيها شوية ديال زيت المائده، كندوبو الزبده. نتوما شوفوا معايا، ما قديتش نهز التليفون، الا هزيتو غادي نفزقو. المهم الزبدة كتبقى قطره، نديروها بالزيت، شوية ديال الزيت، حيت الزبدة هي اللي كتشكر البريوات، كتشكرهم، كتجيبهم زويونين. نتوما شوفوا معايا، كنمشيو هكا نديرو واحد السمك على حساب السيجاره، وكندهنو العجينة بحال هكا. شوفوا معايا نتوما، كنديرو كيما هكا وكنعاودو نطويوها. قلت لكم الطوي ديالها في الاول صعيب، ولكن فاش تعرفوها وتوالفوها غادي تجي هي هذيك بحال اللي مقطعه بالمقص. نتوما شوفوا السمك ديالها كي داير. الا خرجت شي حاجة اللوز كندخلوها مع الجناب. شكوتش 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 voilà شكوش اللي عندك. كنعاود نديرو شوية الزبده، داك القطيطه باغية تاكل، جاها الجوع. صافي، كنعاودو نديرو شوية ديال الزبدة في الورقة وكنمشيو كيف ما هكا. شوفوا معايا، كنمشيو حتى كتجي واقفة هكا. نقول لكمش على المذاق ديالها كي كيجي، والماويه وديال ديال ديال الناس الكبار، ديال الناس ال classe. هادو هما الصغار كنفعوهم اما بوحدهم واما كيمشيو مع الفيلاليه. هادو هما الهماويين، هادو هما اللي بغا يدير المناسبة يدير هادو، ولكن هادو راه صعيب، راه ماشي كلشي كيعرف يديروهم، راه قليل البنات اللي كيعرفوا يطويوهم. وإلا كان شي حاجة ديروها لي في التعليق، الا كان شي حاجة خاصة ما عرفتولاش بالنسبة لهذا ديالهم باش كنخلطو. فاش كيتطحن اللوز كنديرو غير شوية الزهر والمسكه الحرة وشوية والزبده، صافي بها باش كنخلطو اللوز، ما كنديرو حتى شي حاجة اخرى. صافي انا دابا طلقه الفيديو قبالتكم باش كتعلموا الطويو. كنعاودو نبركو على البريوه. ها نتوما شوفوا معايا، ما خارجه لا من هنا ولا من هنا، ما عندهاش الورقة عوجه من هنا. ها نتوما ها فين هي الورقة وريوها لي. ها جنيباتها كي دايرين، ها جنيبات كي دايرين، كتصفى العسل. وملي كتكل اش غنقول لكم كي كتجي، تبارك الله اللهم بارك. انا نزيد طويتكم واحدة اخرى، ها نتوما شوفوا معايا. كنعاود ندهن يدي بالزبده. كنجي نكور عاوتاني اللوز. ما بغيتش نهضر بالزايد، راني مريضه شوية عيانه، ما كان صوتي ما كنقدرش نرفعو بالهضره، راني بالسيف باش كنصور لكم. الحاجة كتكون مهمة ما كنبغيش نخليها تالفه، كنبغي نوريها لبنياتي والوليداتي باش يتعلموا. كاين الوليدات اللي كيبغيو يخدموا هذا الشيء هذا. الله يسهل على كل واحد، الله يرضى عليكم نتوما وليداتي، وليدات المسلمين جميعا يا ربي. هانتوما شوفوا، كنبغي كلشي يستافد. كنظن راكم شوية راكم تعلمتوا، واخا تكونوا ما خلي ما عمرو طوال بريوات غيطويهم. نزيد انا نزيد نطوي معاكم. حنا كندهنو هادي بالزبده وكندهنو يدينا بالزبده. دابا هذا الفيديو خاص للطوي والقلي والتعسال، عاوتاني غندير لكم الفيديو ديالو بوحدو باش نمشي معاكم دقه دقه. انا براسي ما كنعرفش وليداتي نمونطي هادي مع هادي. حنا كنقرصوها بحال اللي كما شفتوها قبالتكم مطويه، كتمشي هكا وكنعاودو ندهنو بالعجينه ديال الفرص. هانتوما كنديرو هادي هكا ونديرو عاود هادي هكا صافي، وكنعاودو نديو هادي. بحال الخبز كتلصق لها الورقة. انا عاوتاني دايرة والله العظيم دابا حتى تسالوا، واخا تكونوا ما عمركم طويتوا البريوات. استفدتوا كتبوا لي في التعليق، قولوا لي خصاتكم شي حاجة مرحبا. علاش طولت معكم الفيديو انا؟ باش تستافدوا، لان الطويل ديالهم صعيب. هادو راه صعيب باش يتعلمهم الانسان يطويهم. باش نصارحكم وليداتي بنياتي، هادشي علاش طولت لكم الفيديو، خليت لكم الفيديو خاص للطويل. دابا شنو تعلمنا؟ دابا نطوي البريوات. كنخبعو الورقة في الميكا كيف ما هكا، كنجبدو بشوية. دابا خصنا نمشي حتى نتلاقى معكم، نزيد ندوركم هاد البريوات تشوفوا باش غادي نمشي حتى نتلاقى معكم ان شاء الله في القلي والتعسال. دابا نتوما تعلمتوا الطوي والبريوات، حنا كنديرو واحد شوية في يدينا ونديرو لها بحال هكا، نديرو لها كيما هكا. باش ما يخرجناش اللوز. صافي دابا تقولوا ليش ما تعلمتوش طول بريوات.